من بين كل العمالقة الذين تحدثنا عنهم، فإن العملاق الذي سترونه الآن هو بلا شك الأكثر رومانسية. ليس مستغرباً أن ينظر الناس إلى السفينة على أنها هيكل شاعري ورومانسي وسحري في بعض النواحي، خاصة إن لم تكن مجرد سفينة سياحية عادية، بل هي السفينة الأكبر حجماً في العالم. لماذا أصبحت ميامي موطناً لهذا العملاق؟ لم تبنى السفينة لتتناسب مع حجم الميناء، بل بني هو ليتناسب معها. من هم الناس الذين يديرون هذه السفينة العملاقة خلال إبحارها؟ هذا مكان القبطان. لا يوجد عجلة قيادة. أي غرفة على متن السفينة هي الأكثر حماية لها؟ حسناً، هذا هو مكان الحماية والسرية الأكثر قدسية. كم هو عدد وصفات الكوكتيل التي يعرفها نادل أكبر سفينة سياحية في العالم؟ العصائر ليست كما يجب. ما هي أسرار هذه السفينة الخالية من الرومانسية ولكنها تحفة علمية؟ داخل 12 طابقاً من سفينة سيمفونية البحار العملاقة استقر حوالي 6000 راكب بشكل مريح. سيستمتعون بمغامرة فريدة إلى منطقة البحر الكاريبي. لن تقابل القراصنة هنا إلا إذا كانوا جزءاً من فريق لفيلم للرسوم المتحركة. يقضي الركاب عدة أيام على متنها، لكن حتى نهاية رحلتهم لن يروا مئات الآلات والتقنيات الهندسية الأكثر تعقيداً لتحريك السفينة، بالإضافة إلى أكثر من 2500 شخص يعملون في الطوابق السفلية لتأمين راحتهم وأمنهم. سأعرفكم على هذه السفينة العملاقة بكافة أجزائها ومكوناتها وطرق التحكم والعمل بها. تعتبر سيمفونية البحار أكبر سفينة لنقل الركاب في العالم، وقد تم تسجيلها في موسوعة جينيس. ما شأننا بحجم السفينة؟ فعظمة السفن لا تكمن بحجمها. ثمة سفينة تسمى هارموني أوف ذا سيز، وهي أضخم من سيمفونية البحار، لكن سيمفونية البحار تتميز عنها بأنها تتمتع بقوة دفع أكبر. وتذكرون قانون أرخميدس، تستطيع إزاحة 228 طن من المياه، وهذا يفوق قدرة إزاحة التايتانيك ب5 أضعاف. ونادراً ما تتسع الموانئ العادية لمثل هذه السفن، فمثلاً في روسيا ثمة ميناء واحد باستطاعته استقبالها، وهو ميناء فاليدوفوستوك. نحن في ميناء ميامي، وهذه هي محطة الشحن، حيث يتم هنا نقل 1,000,000 حاوية سنوياً. وإن نظرنا هناك فإننا سنرى عشرات الرافعات، لكن ليس هذا ما يميز هذا الميناء. لنرى بماذا يتميز. تقع هنا أكبر محطة ركاب للرحلات البحرية في العالم. لست واقفاً الآن أمام مبنى سكني شاهق، فهذا الجزء الخلفي لسفينة تسمى سيمفونية البحار تنتظر صعود الركاب. كما تستقبل هذه المحطة 3,500,000 مسافر سنوياً، وهذا يفوق إجمالي عدد سكان ميامي. لا علاقة لحب الأمريكيين للسفن الضخمة باختيار مدينة ميامي، بل لموقعها الممتاز. يستغرق الإبحار إلى المكسيك وكوبا بضعة أيام. بدأت شركات الرحلات البحرية تتسارع لجعل هذا الميناء نقطة انطلاق لها. نلاحظ أنه ثمة 6 سفن من شركات مختلفة تغادر الميناء في الوقت نفسه. تتميز سيمفونية البحار عن نظيراتها بسبب حجمها المذهل.
في نفس الفترة الزمنية التي بدأت فيها عمليات بناء هذه السفينة في حوض بناء السفن في فرنسا، بدأت هنا في ميامي عملية بناء هذه المحطة الضخمة، واتضح أن السفينة لم تبنى لتتناسب مع حجم الميناء، بل بني هو ليتناسب معها. إن الميزة الرئيسية لهذه المحطة أو العنصر الفني الأكثر جذباً فيها هما هاتان المروحتان المطابقتان لمراوح سيمفونية البحار. قطر كل مروحة 15 متراً، ووزن كل منها 200 ألف كيلوغرام، والمصنوعتان من معدن النحاس. وبالإضافة إلى هاتان المروحتان، تحتوي السفينة على 3 مراوح ضخمة أخرى، فهم يعتمدون على أنظمة دفع تدعى أزيبودوس. هذه هي الجناديل الضخمة، والتي علقت كما كانت في السابق في قاع السفينة من الخلف. تدور هذه الأنظمة بزاوية 360 درجة، وتؤمن للسفينة العملاقة قدرة سهلة وسريعة جداً على المناورة، وقد تم صنعها في فنلندا. تتكون هذه السفينة العملاقة من آلاف الأجزاء التي تم تصنيعها في عشرات البلدان المختلفة. لذلك فقد بدأت السفينة بتوحيد الناس من مختلف أنحاء العالم حتى قبل أن يصعد أول الركاب على متنها. الصعود على السفينة يشبه إلى حد ما ركوب الطائرة، والأمر مشابه للمطارات حتى بما يتعلق بالسلالم، فهي تتسع لشخصين، ولكن المطارات تحتوي على نوعين فقط من هذه السلالم المعدنية، وهي ميزة رائعة. يعرف أولئك الذين يسافرون بالطائرة بأنه يتم الصعود على متن الطائرة قبل حوالي ساعة من الإقلاع، ويتوقف قبل 20 دقيقة، ولكن هنا يجب على 6000 شخص أن يصعدوا معاً، ولذلك فإن الصعود يبدأ قبل 6 ساعات من المغادرة حتى يتمكن الجميع من الصعود. هذا هو السبب في أن السفن السياحية تغادر دائماً في المساء، حيث يقيم الركاب في الكبائن المصنوعة بإتقان، ويبقون فيها إلى غروب الشمس. وها قد تمت إزالة السلم وتم إغلاق الأبواب، والسفينة تبتعد. بفضل محرك الأزيبود ومسامير الذيل الإضافية، تقوم السفينة بمناورة معقدة دون مساعدة القاطرات. يبحر أمامها زورقاً للشرطة البحرية لتسريع مرور القوارب من مسار السفينة. هذه اللحظة الروتينية بالنسبة للطاقم، والتي دائماً ما تكون مثيرة جداً للمسافرين الذين يصعدون إلى الطوابق العليا للمشاهدة. ومع ذلك فإن مياه البحار والمحيطات الأكثر بطئاً ليست مثل قضبان السكك الحديدية، وبالتالي فإن هذه السفن العملاقة في الحقيقة لا تشبه القطارات. عادة ما يشعر كل مسافر بالحنين، ولكن ركاب هذه السفينة لن يشعروا بذلك بوجود أساليب الرفاهية المتعددة. يبلغ طولها 320 متراً، تخيلوا معي هذا الحجم، وعرضها 66 متراً، وتحتوي 28 مطعماً و3 مسابح و10 أحواض جاكوزي، بالإضافة أيضاً إلى مسرح ضخم وحلبة للتزلج على الجليد وحديقة استوائية، وفيها نواد والعديد من المحلات التجارية هدفها هو إبقاء السياح في حالة من الصدمة والسعادة المستمرة. إنها أشبه بجزيرة في إحدى حكايات الأطفال الخيالية.
حين تنظرون إلى مخطط السفينة والذي يمكنكم أن تجدوا نسخة عنه معلقة في كل مكان هنا، سيتولد لديكم شعور بأن السفينة صغيرة مع أنها غير ذلك. ولكن ما الذي تعنيه كل هذه الأرقام فيها؟ ستبدأون بالفهم عندما تنظرون إلى هذه المصاعد التي تحمل آلاف الركاب إلى علو 70 متراً على مدار الساعة. والآن كل هذا يتحرك بسرعة 45 كيلومتراً في الساعة نحو المكسيك. مذهل. الأمر الأكثر غرابة هو أن 3 أشخاص فقط هم من يتحكمون بالسفينة بشكل مباشر. ليس أي منهم رئيس بحارة أو ربان، ولا يتواجد قبطان حتى في حجرة القيادة. إن الأشخاص الذين يتحكمون بهذه السفينة لم يعودوا ذوي وجوه مضطربة بسبب الخوف من الطقس. لقد أصبحوا يشبهون موظفي المكاتب، وهذا المكان يشبه غرفة التحكم. هنا ستجدون خيبة أمل الرئيسية. هذا مكان القبطان. لا توجد عجلة توجيه. يتم التحكم بالسفينة باستخدام ذراعي تحكم بدلاً من العجلة. كل شيء مصمم بشكل دقيق وآمن، لذا لا مجال للخوف من أي إعصار. لم يعد هناك داع للخرائط لرسم مسار السفينة، فنظام الملاحة يخزن جميع المسارات الضرورية. يمهد جهاز الكمبيوتر الطريق مع مراعاة خصائص التضاريس في قاع البحر، بما في ذلك المياه الضحلة والصخور. وتتعقب الأقمار الصناعية تموضع الخطوط الملاحية، حيث يكفي أن يضع الموظف نقطة الوصول ليقوم الحاسوب بقياس السرعة التي يجب أن تتحرك بها السفينة. ستكون المشاركة الفعلية لأفراد الطاقم مطلوبة لحظة الاقتراب من الميناء. إن عرض هذه السفينة هو 66 متراً، ولذا من الواضح أنه لن يتم الاستغناء عن المرايا الجانبية فيها. لذلك عند توقفها، وأقصد هنا الإرساء، يتم استخدام وحدة إرساء خاصة، حيث يتم إخراجها كما كانت من قبل خارج السفينة، ثم تعليقها للحصول على رؤية أفضل. يوجد جهاز تحكم خاص للتحكم بمسار السفينة عندما تقترب من جدران رصيف الميناء ومن ثم رسوها بأمان. يتم الإرساء بمساعدة الأقمار الصناعية الفضائية التي تستخدم نظام تحديد المواقع العالمي GPS. عندما تتخذ السفينة الوضعية الصحيحة يتم ربطها بالمرفأ بحبال خاصة. ربما تكون هذه هي العملية الوحيدة التي تبدو في الملاحة الحديثة كما كانت منذ عدة قرون. يتم تثبيت السفينة الضخمة في المرفأ بمساعدة 22 من هذه الحبال القوية، والتي يبلغ قطر كل واحد منها 120 ملم أو أكثر بقليل، والتي يتم شدها مثل الأوتار. وإذا ضربتم الحبال ستجدون أنها قاسية للغاية، وكأن هناك نوعاً من المعادن بداخلها، لكن في الواقع إن الحبال منسوجة من العديد من الخيوط الاصطناعية المتينة، والتي تتميز بعامل استطالة مرتفع، لذلك فهي قادرة على شد أكبر الأوزان، ولكنها أصبحت مهدبة على الرغم من أن عمرها أقل من عام، وسيتم تغييرها قريباً. في السابق كانت حبال الإرساء تنسج من القنب، لكن مؤخراً أصبحت تنسج من ألياف بوليبروبلين، والتي تجعل الحبال أقوى بكثير، والأهم من ذلك أنها لا تمتص الرطوبة أبداً، ووزنها أيضاً أخف. من الغريب أن الحبال من القرن 21، لكن لا تزال هذه العوازل مثبتة من القرن 16، هذا إن لم يكن قبل ذلك. إنها عوازل للفئران، وهي ضرورية حتى لا تمر الفئران من الشاطئ عبر الحبال إلى السفينة. هذا هو الميناء المكسيكي الصغير، وهو ممتلئ تماماً، فقد وصلت 3 سفن سياحية إلى هنا في نفس الوقت، ولذلك يبدو مزدحماً. هنا سيمفونية البحار وفيها آلاف السواح، وهنا ترسو سفينة نورويجان دون، وهنا سفينة سيلبرتي ريفليكشن التي فيها حوالي 5000 سائح. في المجموع هناك حوالي 15,000 سائح ينزلون معاً،
وهذا بالطبع يجعل مهمة الموظفين متعبة. وفي المساء عندما يعود السياح بعد انتهاء سهراتهم يقومون بالدخول إلى السفينة، وربما يدخلون إلى سفينة غير سفينتهم. ومع ذلك لم يسافر أحد على متن السفينة الخاطئة ولا مرة. يعمل موظفو الميناء بشكل منظم جدا لمنع حدوث هكذا أخطاء. هذا بالإضافة إلى أفراد طاقم سيمفونية البحار والذين لا يخرجون من السفينة أثناء رسوها. وبينما يقوم السياح بزيارة المعالم السياحية، يتم التحضير للمهمة الرئيسية في الطوابق السفلية، ألا وهي تحضير العشاء ل6,000 شخص عند عودتهم مساء. لذلك عليهم أن يحملوا عدة أطنان من المواد الغذائية من المستودع. يتم تحميل كامل المواد الغذائية على السفينة في الميناء الرئيسي، وعند التوقف في منتصف الرحلة يتم تزويد السفينة بالماء فقط، وحصرا المياه المعبأة في زجاجات. هناك قلق من حدوث تسمم غذائي، فوجود آلاف الأشخاص قد يحول الإصابة ببكتيريا قولونية بسيطة إلى وباء حقيقي في غضون ساعات. بالإضافة إلى ذلك ليس بمقدور جميع الدول تزويد السفينة بمنتجات عالية الجودة وآمنة صحياً. جميع الثلاجات وصناديق التخزين في السفينة تفتح تلقائياً بالضغط على زر واحد، فهناك باب واحد له زر مقفل. لدي مفتاح سحري. لابد أنكم خمنتم ما يوجد خلف هذا الباب تحديداً. هنا أروع مستودع للمؤن على متن سيمفونية البحار. توجد هنا عدة آلاف من الزجاجات لمشروبات مختلفة. تقوم عشرات الثلاجات الأخرى بتخزين الحليب واللحوم والمأكولات البحرية والخضروات وكل شيء آخر قد تحتاجه لتحضير مئات الأطباق الموجودة على قائمة الطعام الخاصة بمطاعم السفينة. من بين جميع المواد الغذائية نالت مادتين فقط شرف الحصول على مخازن تبريد خاصة، لأنهما أكثر المواد استهلاكاً على الإطلاق. لدينا أولاً الموز. هنا توجد صناديق تحتوي على الموز الأصفر، وهناك صناديق تحتوي على الموز الأخضر. أما المنتج الثاني فهو المنتج الأكثر شعبية. ما هو؟ إنه البيض. يتم تناول 120,000 بيضة هنا في كل أسبوع. علاوة على ذلك فإن الموز والبيض كما يقول الاقتصاديون هي سلع ذات طلب ثابت، ومن السهل التنبؤ باستهلاكها وبالتالي الكمية المطلوبة منها. وهناك مواد غذائية خاصة، حيث يقوم برنامج حاسوب متطور بتحليل عدد الركاب من جنسيات مختلفة قبل مغادرة السفينة للميناء، وبناء على ذلك فإنه يقدم توصيات حول عدد هذه المواد وكميتها والتي تحتاجها الرحلة. فإذا كان هناك ركاب من أمريكا اللاتينية عليهم أن يضيفوا اللحوم والتوابل إلى القائمة، وإذا كان هناك آسيويون فسوف يقللون من كمية منتجات الألبان، وإذا كان هنوداً فسوف يزيدون من عدد أطباق الكاري. بالطبع فإن أهم طبق رئيسي في أي مطبخ فاخر هو جمبري البحر الأطلسي ذو الشعبية الكبيرة، مع أنه ليس رخيصاً جداً لأنه من المنتجات البحرية النادرة، ولكن في سيمفونية البحار يحضرون 6,000 قطعة يومياً. ينظف كل هؤلاء العمال ومعظمهم من الفلبين حوالي 500 قطعة جمبري في اليوم. يمكن لأولئك الذين قاموا بتنظيف جراد البحر من قبل تخيل أي نوع من الوظائف هذه. يعمل على متن هذا المطبخ العائم الضخم أكثر من 1000 شخص، 250 منهم طهاة مطاعم محترفين. إنهم يقومون بالغلي والطهي والخفق على مدار الساعة ويتناوبون على ذلك.
يتم تحضير 12,000 قطعة من الخبز وبشكل يومي من أجل وجبة الإفطار. يتحمل الطهاة مسؤولية كبيرة هنا، ومع ذلك فإن الراكب على متن السفينة متطلب للغاية، كما يتم تحضير وجبات الطعام بكميات ضخمة، ولذلك فإن أدنى خطأ في بعض النسب يمكن أن يكلف آلاف الدولارات. حساء الطماطم يطهى منه 160 لتراً، لقد أفرطت في طهيه، أو ربما لم أضع كمية كافية من الملح. ليس سيئاً. تتمثل المهمة اللوجستية في تنظيم أماكن الجلوس وخدمة آلاف الأشخاص في نفس الوقت، حتى أن العملاء لا ينتظرون الطلب أكثر من 15 دقيقة. يعمل مئات الندل من 50 جنسية مختلفة، ويطلب من كل منهم التحدث ب3 لغات على الأقل، ويطلب من السقاة 5 لغات على الأقل، وهذا الأمر لا ينطبق على باقي العمال طبعاً. يشير كل شيء هنا إلى أنها منشأة عالية التقنية تم إنشاؤها وفقاً لأحدث العلوم. على سبيل المثال يتم هنا خلط المشروبات بالطريقة الأكثر تقدماً، فيكفي أن تقوم بالاختيار على شاشة الآيباد. حسناً، أجل، نعم، تم التأكيد. حسناً، ثم أنتظر هنا. أتذكرون تلك الأغنية؟ إنها جميلة. حيث تعمل الروبوتات يكون الشخص سعيداً. لذيذ لذيذ. يوجد في السفينة مرفق آخر عالي التقنية، وهو حديقة ضخمة والتي يتم ضبطها في الجزء المركزي من السفينة. هنا بين الأزقة المظللة ومع أصوات الصراصير والضفادع من السهل أن تنسى أنك في مكان ما وسط المحيط. تم زرع ما لا يقل عن 10,000 نبتة مختلفة من شجيرات الورد والفاكهة، بالإضافة إلى أشجار الليمون، وكل هذا ينمو ويزهر بشكل طبيعي. فما هو السر في ذلك؟ حسناً، سأريكم. كل النباتات الموجودة هنا لها أنبوب خاص والذي تتدفق منه المياه العذبة يومياً من حين لآخر. سنرى هذا الآن. نعم، والآن سأعرض لكم محطة الري هنا. حسناً، تابعوا معي مشاهدينا، تعالوا تابعوا معي جيداً. من هذه الأنابيب يتم ضخ 4 أطنان من المياه كل أسبوع. في الحقيقة إن السر الرئيسي يكمن في هذا البرميل الأزرق، فهو مكان وجود الأسمدة. يمر الماء من خلاله ويأخذ بعض السماد ويحمله إلى النباتات. لذلك بفضل هذا الجهاز صغير الحجم والذي يبدو غير ملحوظ، فإن الحديقة المزهرة الضخمة موجودة هنا. هناك سر آخر من أسرار هذه الحديقة دائمة الخضرة، وهو هيكلها المقسم، حيث لا توجد أرضية صلبة، كما يتم إدخال جميع النباتات ضمن أقسام منفصلة داخل صناديق بلاستيكية صغيرة. تبدو هذه الصناديق وكأنها قطع من أحجية، وإذا بدأت إحدى هذه النباتات بالذبول فسيتم استبدالها بأخرى حال وصولها إلى الميناء الرئيسي. لقد صمم الجدار العشبي في حديقة سنترال بارك اعتماداً على المبدأ ذاته، وهنا يقوم البستاني بالتسلق إلى الأعلى مستعيناً بآلة لتغيير الأجزاء التي لا تروق له من الجدار العشبي، ويتخلص من الأعشاب الصفراء. وفي هذه المهمة لا مكان للعواطف، إذ يجب أن لا يعيق الزوار شيء عن الاستمتاع. أخبرتكم في البداية أنني سأطلعكم على سفينة سياحية ستكون المتعة فيها هي الغاية الأساسية. تشاهدون في الحلقة القادمة من برنامجنا: لماذا لا يذوب الجليد في حلبة التزلج العائمة الوحيدة في منطقة البحر الكاريبي؟ إن مذاقه كمذاق الثلج الروسي العادي بكل بساطة.
كيف يمكنهم غسل وكوي 1500 من الملاءات بشكل يومي؟ نعم، أرغب بوجود شيء كهذا في منزلي، لكنها لن تتسع في غرفة الغسيل. هل تحتوي السفينة على عدد كاف من قوارب النجاة؟ كيف يتم تنظيم عمل المحركات التي تستهلك 3 أطنان من زيت الوقود في الساعة؟ الفيزياء في خدمة أكبر سفينة في العالم. لماذا يوجد هاتف يعود للقرن ال19 على متنها؟ ألو؟ المركز؟ سنريكم كيف يغسلون 30,000 طبقاً خلال ساعتين. فيلا ريبو وفيلا باجيو سيشعران بالغيرة. لمشاهدة هذا وأكثر حول تصميم وطريقة عمل أكبر سفينة سياحية في العالم، انتظروا حلقتنا التالية.